السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده. في هذا الفيديو غادي نحضروا مع بعض حليوه دوازاتي خفيفه لذيذه بسيطه وسهله التحضير واقتصاديه. بصراحه المكونات ديالها اقتصاديا بزاف ومتناول الجميع، وغتحمر لكم وجهكم قدام عائلاتكم وضيوفكم. انا متاكده ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا كتجي على هذا الشكل، كتجي معلكه من الداخل ورطيبه وكتذوب في الفم، ومن برا بديك الطبقه ديال السكر كتعطي واحد القرمشه اللي رائعه. فندوزو المقادير كيف ما كتشوفوا. اول حاجه عندي هنا واحد الاناء اللي غنخلط فيه المكونات. عندي الزبده الخاصه بالحلويات، ديروا النوعيه اللي نتوما مولفين ديروها. 250 غرام اولا ربعه ديال الزبده اللي غادي نحاولها كنخدمها بيدي شويه. من الاهم انها تكون بحراره المطبخ، يعني خرجوها من الثلاجه قبل ما تبداو تحضروا في الحلوه ديالكم بشي نص ساعه تقريبا، باش هكا ما تعذبكمش في الخدمه وتجيكم سهله. كيف ما شفتوا غنخدمها هكا شويه بيدي تقريبا لمده دقيقه حتى تولي رطبه يعني لينه نوعا ما. من بعد كيف ما كتشوفوا غادي نضيف واحد الياغورت بالنكهه الفاني. كاس ياغورت ديال الفاني، ديروا اي نكهه بغيتو. غير هو بصراحه بالنسبه لي انا كنفضل ديما نكهه الفانيلا، كتجيني احسن في هادشي ديال الحلويات دوازاتي. خير ما نبقى كنكثر في النكهات. يعني انا بالنسبه ليا، بالنسبه لكم نتوما ديروا الاختيار لكم، يعني ديروا اي نكهه نتوما كتفضلوا. كيف ما شفتوا هنا، من بعد ما خلطت المكونات مزيان مع بعض ضفت كيس ديال السكر ديال الفاني اولا ملعقه كبيره الفانيلا. 7 غرام. هنا غيبان لكم الشكل ديال الزبده تغير، يعني ولا بحال هكا مفرتت اولا على شكل الحبيبات. فهادشي عادي لان ضفنا لها مكونات جداد. كيف ما شفتوا هنا غادي نخلطها مزيان بيدي تقريبا شي دقيقه ونص حتى لجوج دقائق، حتى نتاكد ان المكونات تجانسوا مع بعض. ومن بعد اخر حاجه اللي هي الدقيق وخميره الحلويات اولا البيكنيك باودر 7 غرام. كيف ما كتشوفوا، كيف ما قلت قبل في البداية ديال الفيديو، المكونات اقتصاديا جدا وساهلين في التحضير. كيف ما كتشوفوا يعني في متناول الجميع. بصراحة أنا هاد الحلوة كنحضرها بزاف بزاف بزاف، خصوصا أن بنتي كتعجبها وكان كتعجبها ديها معاها في الكوتي في الكاردوري. فداكشي علاش كنحضرها بزاف المرات وكتجيني فعلا سهلة وتتحضر في دقائق اللي معدودة. كما شفتوا ضفت الكيس ديال خميرة الحلويات والدقيق بشوي بشوي. ما نقدرش نقول لكم كمية الدقيق اللي استعملت صراحةً، لأن الدقيق كيبقى على حسب النوعية ديالو. اللي غنقول لكم هو من الأحسن أنكم تستخدموا الدقيق الخاص بالحلويات، هادشي د الكيك، الحلوى، الكرواسون، أي حاجة تيبقى أفضل وأحسن وكينجح معنا. يعني كتنجح معنا الحلوى 100%. فحاولوا أنكم تضيفوا الدقيق غير بشوي بشوي وانتم كتخلطوا. ما تخليوش العجينه خفيفه اكتر من القياس او رطبه اكتر من القياس، لانها غتسيح لكم في الفرن وغيجي الشكل ديالها ما زوينش، يعني ما غيجيش دائري، غيخسر الشكل. وما تخليوهاش تاني قاصحه اولا ثقيله بزاف باش ما تجيكمش مدقصه والمذاق ديالها ما يجيش زوين. فالقوام راه باين وريتو لكم عن قرب، يعني راه باين. ديروا عينكم ميزانكم كيف ما كنقول. جبت انا واحد البلاستيك غذائي اللي غادي نغطي به الخليط او العجين اللي يرتاح 5 دقائق تقريبا. حاولوا انكم تغطيو الجناب مزيان باش ما يدوزش ليها البرد وما توليش قاصحه معنا اكثر من القياس. كما شفتوا انا بعد ما دازت 5 دقائق جبت انا واحد البلاستيكه عاديه، البلاستيك اللي كنستعملو دائما. جبتها. غادي نحاولها كنفتحها ونديرها على شكل مستطيل، وهي اللي غنخدم فيها العجين. تقدروا ديروا ورق الطبخ اولا ورق الزبده، ديروه اللي بغيتو. انا واخا متوفر عندي فضلت انني نستعمل بلاستيكه باش حتى الناس يعني اللي ما متوفرش عنده ورق الطبخ يدير بلاستيكه حتى هي راه كتجي احسن. كيف ما كتشوفوا غادي نحاول ناخذ واحد الكميه ديال العجين اللي غادي نخدمو بالدلاك. غنحاول واحد الكميه هكا اللي لا باس بها، ما تكونش كثيره بزاف باش ما يدوش لينا العجين هكا الجناب. ملي نكونوا كنحاولوا انه نديروه بالدلاك، نسرحوه. غادي نحاول نديرو هكا على شكل كويره، ومن بعد غنبدا نخدم العجين ديالي على هذا الشكل. غادي نحاول انني نسرحو مزيان مزيان، ما نرققوش بزاف بزاف وما نغلظوش. نحاولوا اننا نخليوه هكا متوسط. كيف ما شفتوا انا غنوريكم هنا السمك ديالو، يعني كيكون على هذا الشكل ما بين وبين. الا كانت البلاستيكه ديالكم كتلصق شويه، ضيفوا الدقيق قبل ما تحطوا العجين وديروا ليه الدلاك، يعني قبل وبعد باش تجيكم سهله. اولا
ديروا الطابع اللي وريتكم هنا. انا درت طابع دائري عادي، يعني ما فيهش شي سنينات ولا شي حاجه، فضلت انني نديرو غير على هذا الشكل. كيف ما قلت لكم، شدوا الطابع وحاولوا تغطسوه هكا في شويه ديال الدقيق باش ما يلصقش لكم في الدوائر. غنبقى مستمر على هذه الكيفيه حتى نكمل كميه العجين كامل. طبعا هنا عندي الفرن اللي دهنته بالزيت كيف ما شفتوا معايا، اولا كيف ما غتشوفوا في باقي الفيديو، والفران اللي في هذه الاثناء مشعول فوق وتحت باش يسخن معنا مزيان. من الاهم ان الفران يكون سخون وفي حراره ديال درجه حراره اللي تكون عاليه باش العجين ديالنا ما ياخذش وقت بزاف بما يبرد بما يسخن الفران. حاولوا انكم ما تدخلوا حتى تسخنوا الفران مزيان. داكشي علاش قلت لكم من دابا قبل ما تبداو تخدموا العجين ديالكم ديروا الفران يسخن. كما شفتوا هنا الطاوه اللي دهنت بالزيت غادي نبدا ناخذ هكا في الدوائر على هذا الشكل. وغنحاول نغطس الجهه الفوقانيه او السطح ديال الدائره في السكر، ونحطو في اللاطه او الطاوه ديال الفرن. يعني طبعا غادي نحطو الدوائر على الجهه اللي ما فيهاش السكر، وغادي نبقى مستمر على هذه الكيفيه. طبعا حنا في هاد الحلوى اولا في هاد الخليط ما درناش السكر نهائيا، لان ديجا حنا المكونات اللي ضفنا حلوين، الياغورت، السكر الفاني، هذا سميتو الكراميل، عفوا الكراميل اللي غادي نلصقوا به الدوائر مع بعض، والسكر طبعا اللي كنديروه في الاخر. يعني هاد المكونات راهم حلوين كفايه باش نكتفيو بهم غير هما. يعني وكتجي العجينه ديالنا اولا كتجي الحلوه ديالنا حلوه وزوينه ولذيذه. يعني حاولوا انكم ما ديروش السكر نهائيا باش ما تجيكمش حلوه اكتر من القياس. كما شفتوا هنا كملت الكميه الاولى. غادي نحاول نعمر لاطه باش ندخلها للفران ونخدم الكميه المتبقيه. يعني هذا القياس هذا اللي درت انا، يعني 250 غرام ديال الزبده فعلا كتخرج واحد الكميه اللي لا باس بها، اللي كتكفيني انا تقريبا لمده ديال 15 يوم حتى ل 20 يوم. كما شفتوا غادي نكمل هكا الخدمه ديالي بدلاك وانا كنسرح العجين حتى نسالي. طبعا الطريقه ديال الطهي ملي كندخل العجين عفوا ملي كندخل الدوائر الفران كنقصو مزيان من الفوق وكنخليه من تحت متوسط. يعني الفوق كندير النار مهيله بزاف، ومن تحت كنديرها متوسطه وتنخلي العجين يطيب. الحلوى ما نخليوهاش تحمر اكتر من القياس، غير تبان لينا هكا شدات في راسها. نحاولوا اننا نزيدو شويه من درجه الحراره ديال الفوق باش تحمر شويه، يبان فيها غير داك اللون اللي ذهبي كيف ما كتشوفوا دابا قدامكم. يعني انا راه ما حمرتهاش مزيان، خليت غير داك اللون اللي ذهبي وخرجتها. يعني ما يصلحش اننا نطيبوها اكتر من القياس. هاد القياس هذا راه كافي كيف ما كتشوفوا. هنا حطيت الكويرات ديالي من بعد ما كملت الكميه كامله، وغادي نبدا هكا نخدمهم. كيف ما كتشوفوا الحلوى كتجي على هذا الشكل، كتجي لذيذه بزاف ومعلكه من الداخل فعلا. كيف ما كتشوفوا هنا هذا المكون اللي غنلصق به الدوائر مع بعض اولا الحلوى ديالنا، اللي هو الكراميل اللي حضرت معكم من قبل. غتلقاو الرابط ديال الفيديو في هذا في صندوق الوصف. طريقة سهلة بزاف و كتجي يعني النتيجة ديالها اللي ناجحة 100% كيف ما كتشوفوا. هذا الكراميل اللي خاص بتلصيق الحلويات، ماشي الاخر اللي كنزينوا به، غير اللي كنلصقوا به الحلويات. ان شاء الله غنوجد معكم الكراميل ديال التزيين ديال التورتات لي كيك وبزاف ديال الحوايج. كيف ما كتشوفوا كنلصق على هذا الشكل الحلوى ديالنا. تناخذ دائره كندير فيها واحد الكميه اللي بسيطه ديال الكراميل وكنضيف عليها دائره من الفوق وكنلصقوا الحلوى ديالنا. حاولوا انكم تقربوا شويه الكراميل من الجناب باش يجي باين في الجوانب ديال الحلوى ويعطي واحد الشكل اللي زوين. والا ما بغيتوش تلصقوا الحلوى مع بعضها في هذا بالكراميل، ديروا الكونفيتور الخاص بالحلويات. ديروا اي حاجه نتوما بغيتو. مثلا ذوبوا الشوكولا ديروها حتى هي، يعني اللي بغيتو واللي متوفر. غير هو هاد الكراميل صراحه جا في المذاق لذيذ بزاف بزاف، وحتى طريقه تحضيره سهله كيف ما قلت لكم، يعني بسيطه بزاف وكينجح معكم 100%. كيف ما شفتوا هنا من بعد ما كملت الكميه ديال الحلوى كامله غادي تكون على هذا الشكل. كيف ما قلت لكم سهله وبسيطه وما تاخذش معنا وقت بزاف، وتعطي كميه اللي لا باس بها. كيف ما كتشوفوا الكميه راها على التبصيل.
غادي نحاول دابا نوريها لكم في الطبق النهائي. كتجي الحليوه ديالنا على هذا الشكل. نتمنى انها تنال اعجابكم ونتمنى انكم تجربوها، لان فعلا تستحق التجربه، وقد ما شكرتها ما غنوفيهاش حقها. اللي ذاقها كتعجبو وتيسولني على المكونات ديالها، انا غنحاول نفتحها معكم. طبعا كيف اي وصفه كنخدمها معكم، ضروري ما كنوريكم الشكل النهائي وكنفتحها معكم وناخذ قطعه باش نشوفوها من الوسط كيفاش كتجي على هذا الشكل. كتجي لذيذه بزاف بزاف. نتمنى انكم تجربوها. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه طبعا الى عجبكم المحتوى، وديروا لايك للفيديو الى عجبتكم الوصفه، وتخليو تعليق زوين بحالكم توريوني فيه يعني الى جربتوا الحلويات او الوصفات اللي كندير معكم كيفاش جاوكم. وصلنا لنهايه الفيديو، ان شاء الله تكونوا على خير وتهلاو في راسكم، وبسلام عليكم. الفيديو جديد ان شاء الله.